يا ونت ونيتها والقلب محزون، ونت قريص الدعب والسم حادي، علو لي في الشال وأبعد بالضعون، صارت زمولة بليل وحدت حوادي. لا تلوم يا شيخ لو صرت مجنون، فاجد ولي في اليهل متولع فيه، يوم ذكرته والخلايق يصلون، تاه الفرض مني وما قدرت أصلي، يحق للهيمن ويا اليهيمون، ورافج الغزلان والذيب خاويه، طولك غصن البان بالدم معجون، سالم من العذروب ما من درش بيه، إحياي له بالساق جدورة النون، سبحان من خالقه من متصل بيه. العين عين الحر يلي تصجرون، ما يأكل المفيور الني يغذيه، انف كحد السيف شاهر ومسنون، بيد كف كريم والشهر للي عاديه، جيد الريم يلي توصفون، لو شاف زول الناس وانحر مفالي، الصدر كالقرطاس للي يكتبون، بيطلسم مرغوم والهندسة فيه، وسطه كما يعصوب يلي تفهمون، الضامر بدور الفتر ما زايد فيه، ردف بتله لو بغى يمشبهون، غاصد الجيران وللي حواليه. قب يا رسول وروح الأرض البعيدة، من توصل أهل الدير سلموا القصيدة، من توصل أهل الدير بلغ كلامي، عيت بتال الليل عين منامي، لك يا حلو يا زين حلو الاندامي، هايم على الوديان والنوح زيده، النوح زيد عليك واصبر لا وين، روح بهواك تروح يا واسع العين، سائلته بالمير قلت له هلك وين، قال الهبة منثور ها هو طريقه، قال الهبة منثور محنا بعيدين، نفرح بثقل الضيف لو يوم جبلين، نفرش فرش ديباج وننصب دواوين، وناقل الهاون ويا الحديدة، سألته ظليت معلوم واجف، قف واشوف عاد هز الروادف، انضمرت تضمير والنهج زاجف، والصدر كالقرطاس كتب جديدة. قصيدة بدوية من كلمات الشاعر المرحوم حابس العلوالي اليكي، بالصوت الشاعر الهوازي عبد العال الخزرجي.